هل فعلا التاريخ بيعيد نفسه؟ والأحداث الدموية وفترات التاريخ المظلمة يكون ليها سبب؟ بتبدأ قصة الكتاب بيوسف خليل، عنده 34 سنة وعايش لوحده وملوش حد في الدنيا، وتقدروا تقولوا إن صديقه الوحيد هو الصداع النسبي وسوء الحظ. يوسف كافح وعرف يلاقي وظيفة في مجلة اسمها المجلة. في يوم من الأيام مدير المجلة بينادي على يوسف وبيقول له تعالى لي مكتب، واللي يوسف ساعتها بيقول هو أكيد يا إما هيرفدني يا إما هيخصم لي من المرتب. ولكن على عكس توقعات يوسف خالص، المدير اداله شغل. المدير بيطلب من يوسف إن هو هيعمل لقاء صحفي مع واحد اسمه مجدي، واللي محكوم عليه بالإعدام بسبب قتله لابنه. مجدي بعد ما قتل ابنه بلغ عن نفسه، ومن ساعتها فضل ساكت وما بيتكلمش خالص. يوسف فعلا بيروح يقابل مجدي، واللي بيفضل ساكت وما بينطقش ولا حرف. يوسف بيقرر إن هو هيكتب الحوار كأنه حصل. وأثناء ما يوسف عمال يقول الأسئلة بصوت عالي، سأل سؤال: أنت ليه قتلت ابنك؟ وساعتها مجدي بيرد لأول مرة بيقول له بس هو ما ماتش، وبيخطف القلم من يوسف وبيقتل بيه نفسه. بس طبعا لو عايزين تعرفوا أكتر عن أحداث القصة دي فهتلاقوها في كتاب صانع الظلام للكاتب تامر إبراهيم، واللي مش هتندم أبدا إن انت قريت الكتاب ده.